تحية مجددة لكل الأحرار والحرائر كما العادة. عفوا، مواكبة مني الحملات التوعية والتعبئة هذه التي نقوم بها كمهاجرين مغاربة تغربنا من بلادنا بسبب القهر وبسبب سياسة التفقير وسياسة التجويع التي نهجها النظام الملكي بالمغرب منذ ما يسمى بالاستقلال الشكلي. إذا اليوم هذه محطة أخرى غنتذاكروا فيها وغنتواصلوا فيها وغنناقشوا مواضيع جديدة من أجل التوعية ومن أجل البناء للمستقبل. حنا ما تنستعجلوش الأمور ماشي غير الزربة شغل الزربة ديما لاروب كما تيقول المثال المغربي. على أي اليوم في سياق هذه المواكبة هذه سوف أستمر في فضح حقيقة النظام الملكي بالمغرب، لأنه هذا النظام يرتضي قناع كما تيقول المثال العربي، يرتضي قناع الحمل، بينما هو تحت القناع يوجد الذئب. يعني هذا النظام هذا تيحاول يصبغ راسو من برا وتيستثمر مجموعة ديال الامكانيات والجيوش الالكترونيه وجيوش البروباغندا والاعلام المخزني هذا باش تيلمع الصوره ديالو وباش تيبان في افضل الحلال، بينما هو نظام رجعي استبدادي ذو هويه استعماريه. وسبق لي في فيديو مسبق عطيت واحد الهايلايت، واحد مريت، ولو أنني مريت بشكل سريع على هذا، ولكن أعطيت التبريرات لماذا نحن كمعارضين أو كممانعين لهذا النظام الرجعي هذا نسمي أنه النظام الملكي والقصر العلوي المخزني هذا هو استمرارية للاستعمار الفرنسي. وسبق لي ودخلت في ذاك التفاصيل، ما نضيعش المداخله ديال المداخله اليوم في هذا الشيء هذا. ولكن الا كان شي واحد من المتتبعين، الاخوه المتتبعين والاخوات المتتبعين، عندهم باقي عندهم غموض في هذا الشيء، ممكن في التعليقات يسولوا. ممكن ندير فيديو خاص على معاهده اكس ليبان وخاص على الاستقلال الشكلي الذي تغشم فيه الشعب المغربي. وكلنا تنعرفوا قصه محمد الخامج هذا بان في القمر، وقصص اخرى ديال مدغشقر، اسطوره وخرافات النفي الى مدغشقر الى اخره. على اي يعني تفاعلا مع هذه القناه التي هي حديثه الولاده، هذه القناه هذه درتها انا اساسا باش نتواصل مع الناس اللي هما باغيين يفهموا، الناس اللي باغيين يعرفوا، الناس اللي عندهم حدس وعندهم ادراك على ان المغرب يعيش في ازمه. يعني المغرب وصل للطريق المسدود، النفق المسدود، لو كيد ساك اللي تما سميوه بالفرنسيه، ولا الديد اند بالانجليزيه، ولا النفق المسدود باللغه العربيه الفصحى، ولا وصل للضريبه المحدوده كما تنقولوا بالدارجه المغربيه الجميله الزوينه، اللي هي اصلا خليط من الامازيغيه وخليط من العربيه وخليط من الفرنساويه وخليط من الاسبانيه. وهذا هو اللي تيجمع الجمال ديالها، هو انها نتيجه للتفاعلات التاريخيه اللي جات من التاريخ ديال المغرب منذ مملكه تمازغه العظيمه التي كانت لها صدى في الحوض ديال البحر الابيض المتوسط، الى قدوم المعمرين من شبه الجزيرة العربية ومن الشرق الأوسط هذا إلى الاستعمار الفرنسي إلى آخره. وكذلك حضارات قبل منها اللي هي الفينيقيين والرومانيين وأطلال وليلي، وهذا تشهد على أنه المغرب كان أرضا مرت بها مجموعة من الحضارات، لكنها أرض أمازيغية الأصلي. وما عندناش مشكلة لأننا نحن نعترفوا بالخليط الثقافي ديالنا، لانه تيزيدنا قوه، ما تيزيدناش، ماشي تيضرنا، تيزيدنا قوه، لاننا ناس منفتحين وتنفتحوا بابنا للغريب والبراني. والى صدق فيه الخير كما تيقول المثال، الا دخلناه يدرق من الشتاء قال لك السقف ديالي. على اي في صدد التفاعلات ديال هذه القناه هذه، بطبيعه الحال هناك ناس اللي تتفاعلوا معها وتسالوا تساؤلات بشكل من اجل المعرفه،
هناك ناس اللي حنا تنسميهم، لان حنا اللي تنسميهم العياشه والعبيد هادو مشرطين الحناك كما تنسميهم دائما، تيحاولوا يقول لك انت تتعيط تقول للشعب المغربي العياشه وتقول للشعب المغربي العبيد. لا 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 لا, لا. الشعب المغربي هو مكون اخر. الشعب المغربي هو بحال با وامي وخالي وجارنا الى اخره. ما عمرني شفتهم تيخرجوا في الزنقه تما تيغوتوا عاش الملك عاش عمرني سمعتهم قالوها في حياتي كامله اللي دوزتها في المغرب. عمرني سمعت با وجيراننا تيقولوا عاش الملك عاش. لا، تنسمعهم تيقولوا الوقت قاصحه، الوقت خايبه، الوقت خصاحات، عندك خاف على راسك، عندك كذا عندك كذا. يعني انضباطهم للنظام الملكي كان من باب الخوف. لا، أنا عندما نقول العياشة وهذا نعطيكم التصنيفات ديال العياشة. مثلا العياشة فيهم انواع. كاين هذا النوع ديال الجيش الالكتروني هذا اللي تيرد علينا هنا وتيسبنا غير من السمطه لتحت بالكلام اللقيط، واللي في نفس المطاف هو تيعفيني انا بعداك انا شخصيا، وتعفي هضرت مع مجموعه ديال الاحرار في الجانب مناقشات خاصه وداك الشيء، لانه تنتناقشوا تنتواصلوا على انه تيعفينا من اننا نحدوا هاد الناس اللي تيدافعوا على الملكيه باستماته كيفاش دايره الهويه ديالهم. يعني الكلام اللقيط، التربيه ديال البورديلات، غياب النقاش المعرفي. ما كاينش عندهم الادله نهائيا على انهم يعطيو ادله ويبرروا علاش هما النقطه ديالهم صحيحه. غير تيدخل لك تما تيبقى يسب فيك من الحزام لتحت، تيبقى يهدك بالقرعه، تيبقى يهدك بالقتل، تيهدك بهذا، تينعتك بالنعوتات ديال الخيانات، تينعتك بالنعوتات ديال تتخلصك البوليزاريو، تتخلصك الجزائر، شويه تتخلصك امريكا، شويه تتخلصك اسبانيا. مع العلم على اننا تنعرفوا انه جيش الكتروني ناس عندهم اكثر من 5 6 حتى 10 الحسابات، اغلبيتهم تشتغلوا مع المخابرات، تيجلسوا في واحد البويتات ديالهم وتيبقاو غير هاد الردود مقابلين غير هاد الردود. اذا تيتخلصوا تيديروا المهنه ديالهم. كاين نوع ثاني هو ديال الاسلاميين. ما تنعممش، ما نقولش الاسلاميين كلهم، ولكن الاسلاميين باغلبيتهم في المغرب لانهم مستفيدين من النظام الملكي. وخير دليل هو علاقه البي جي دي مثلا والاصلاح والتوحيد ومجموعه ديال الزوايا الصوفيه الى اخره وهذا بالملكيه، فهم من المنتعشين. اذا اول اهم حاجه عندهم هما تيردوا الردود، تيردوا عليك بداك اللعيبه ديال انهم لا باغيين الوضع يبقى على ما هو عليه، لانهم السياده ديالهم والحكومات ديالهم ودخلوا رقيقين وضعيفين الحكومه بحال اللي كنا نسميوه فرفور والخلفي هذا وبن كيران وهذا، دخلوا غير هذا وخرجوا بالثروات وخرجوا بهذا وباقيين يزيدوا راكموا. وكاين العياشه الاخرين ديال اللي عايشين من تيقتاتوا من الفساد. يعني الانتهازيه، التمصير، الخاوي، الرشوه وهذاك اللي تتسخر القياد، تتسخر هذا وتيجيب لهم واحد من العروبيه مسكين تيبقى عليها انا عندي ليك نوصلك. تيخدموا سيرفيس ديميل مثلا، تيخدموا هاد المصالح ديال البيرميات، تيخدموا مع هذا. تلقاه مثلا بعض المره شيفور ديال طاكسي، تلقاه بعض المره خضار عنده مهنه اخرى، بعض المره ما تيخدير حتى حاجه. هذه لاسورس، هذا هو المورد ديالو ديال الاسترزاق. ولا حاولتي انت تبني وطن مبني على قوانين ولا اسس نظيفه وما تبقاش فيه الرشوه، هو ما يبقاش عنده. كاين اللي تيعيشوا عاوتاني على الدعاره ولا حاشاكم البورديلات وهذا الشيء هذا والتبزنيس الى اخره. بطبيعه الحال هما ضد اي اصلاح جذري راديكالي ديال الوطن، لانه ما تيبقاوش ينتعشوا فيه هذو بحال اللي تنسميهم حنا الطحالب. هادو نوع اخر ديال العياشه. انا عندما اتحدث في هذه الفيديوهات هذا ما تنتحدثش مع الناس اللي عارفين، الناس اللي احرار وهذا راهم حتى هما تنتحدث وتنتحاور معهم، ولكن الهدف ديالي الاساسي هو انني اخاطب الشعب اللي بحال با وامي وبحال جيراننا وبحال الناس اللي كبرنا حداهم، لانهم تعترفوا بان الوضع خايب ولكن تيخافوا. انا شنو تنوضح لهم؟ انه هذاك الاعلام والبروباغندا اللي تيحاولوا يقولوا لهم بانه ايام متفقين معكم الوضع خايب، ولكن راه الملك ماشي هو المسؤول، راه المسؤولين هما هاد الحكومات وهذا الشيء والاحزاب السياسيه الى اخره. حنا تنديروا هاد الفيديوهات هذا باش نبينوا للناس بانه هذاك الشيء غير خرافه وغير غبره تتلاح في العينين على عين. باش ما نطولش تندير التمهيد باش تنشرح حنا علاش تنتكلموا. حنا على عكس الان في هذه القناه هذه انا ارحب بهذوك العياشه اللي ذكرتهم كامله، يجي عاير يسب كي بغى، يعرق، الحزام لتحت الى اخره، ما هو غاتيدير لنا الرواج وصافي، وتعفينا من ذاك المهمه ديال توضيح عقليات الناس الذين يساندون النظام المخزني الاستعماري هذا. يعني كلهم البلطجيه وصافي، غير التهديدات والبلطجيه والهضره الحزام لتحت، لا ثقافه لهم ولا مستوى بكل ما في المعنى من كلمه. اذا سوف استمر في الحلقه ديال اليوم، والحلقه ديال اليوم غنتحدث معكم ردود على هذه التساؤلات اللي تقدر
طرح في عقول هاد الناس اللي مخشومين بالاعلام والبروباغندا. مثلا كاين اللي تيقول لك درت فيديو على الملك وعلى الثروه ديالو كي وصلات وداكشي، تيقول لك لا رزقه هذاك الله عطاه، هو انت تطلب الله يعطيك الى اخره. لا ماشي الله عطاه، انا نقول لك علاش ماشي الله عطاه. ملي تتكون حاكم على بلاد وتستغل الثروات ديالها في التجاره ديالك، تتكون انك تاخذ من الثروه ديال ذاك الوطن هذاك وتدير. الا الا كنتو تتعتبروا باننا حنا كشعب مغربي بهذيك 40 ولا كذا 40 مليون ديال الشعب المغربي حنا غير ضياف عنده هو في الفيرما، وهذاك ما بقيناش نهضروا على الوطن. ونرجع وحده من المداخلات ديالي، لانه المغرب في هذيك الحاله لا يصبح وطنا، حنا غير ضياف. هو الفوسفات ديالو والبحر ديالو والمناجم الجراده ديالو والمناجم ديال الميضر والناظور ديالو والمناجم ديال الخنيفره ديالو والغازات الطبيعيه ديال الصحراء ديالو والذهب ديال الوديان ديال الصحراء ديالو والخشب اللي في الغابات ديالو والاراضي الفلاحيه مخيره ديالو. اذا هي ارضه، هذا مابقاش وطن، هذا غير فيرما وحنا فيها مثلا غير تنسرحوا بحالنا بحال القطيع. خصنا نعترفوا بهذيك النقطه. الا اعترفنا بهذيك النقطه وجب علينا لاننا ان نجد وطنا اخر يحتوينا ويضيفنا ونكونوا فيه مواطنين، ماشي مجرد اعداد فوق ارض يملكها المولى والسيد. هذاك ماشي تحليل. اذا اغتنى من خيرات الوطن يعني على انه تينهب. انا نعطيكم مثال. مثلا نشوفوا مثلا حنا الملك هذا لما دخل على الوطن ودخل مثلا هو لما دخل على الوطن كانت الثروه ديالو في واحد المستوى وولات في واحد المستوى. مثلا هذا ما قال دائما جريده فوربس الامريكيه، لانها هي المتخصصه في هذا الشيء ديال هذا وتتفضحهم مزيان. وكاين اللينك هذا الويب سايت ديال ويكيليكس اللي هو تيفضحهم مزيان. الملك هذا كان ملي دخل في بداياته ديال 1999 كان يقدر حنا تنهضروا على السيوله، لانه بواه ديجا بواه حسن الثاني قبل من يموت وداك الشيء كان معروف على انه عنده تقريبا 25 مليار دولار الثروه ديالو. يعني تيقولوا بانه محمد السادس بدا ب 2.7 ديال المليار دولار كاش سيوله، بغض النظر على الممتلكات القصور وعلى الاراضي الفلاحيه وعلى الشيء اللي تيكون اون نوار وهذا ومهرب كما قلت سابقا لذاك الحسابات البنكيه الاوفشور اللي خارج الحدود غير خاضعه للمراقبه. لكن حنا نعتبروا هذيك 2.9 ولا 2.9 ولا 2.7 ديال المليار ديال الدولار هي كانت الثروه ديالو. يعني غنقولوا حنا 1999 دخل هو الحكم الى اخره. 2016 تحولت الثروه ديالو كسيوله مقدره. 2006 بعدا كانت تحولت الثروه ديالو الى 5.7 مليار حسب جريده فوربس. و2016 تحولت الثروه ديالو الى ما يناهز ما يعتقد ان يكون ما بين 13 حتى 14 مليار سيوله. انه تيقولوا بانه دار عنده تلاقي ما بين الهولدين الملكي هذا اللي تستثمر في كل الميادين. الى قلنا تستثمر في كل الميادين غادي نتعرفوا على الميادين التي يستثمر فيها الملك وكيف انه خلط ما بين هذا. المهم حاليا الملك يعتبر خامس اغنى رجل اعمال في افريقيا، ومعه كاين مجموعه ديال العائلات اللي من هنا، اللي كاين اخنوش وكاين الصفريوي وكاين بن جلون اللي تحتلوا مراتب في العشرين الاوائل اغنى الناس في افريقيا. اذا حنا كمغرب كدوله عندنا على الاقل 4 ديال الاغنياء مع التوب 20 ولا هذه القمه ديال 20 رجل اعمال اللي كاينه في افريقيا. الملك هذا تختلف استثماراته من باش نعطيكم داك الشيء بالتدقيق وما يكونش اللي سماوه مثلا في الكتاب ديال لو غوا بريداتور ولا هذا الملك المفترس اللي هو فعلا ملك مفترس، سماوه للزواج الغير الشرعي. يعني انه الملك هذا استثمر
جمع ما بين المال والسلطه. هذا هو اللي تيتسمى في كاع الدول الديمقراطيه ولا الدول اللي الاجهزه ديال الدول اللي تحترم نفسها هو زواج غير شرعي. مثلا تنشوفوا ترامب، هذا البليد الغبي ترامب، لما طلع دونالد ترامب هذا رئيس امريكا الحالي، لما طلع هذا تفرضت عليه على انه يتنازل على التجاره ديالو، عطى التجاره ديالو فعلا الصهر ديالو ولولدو وداك الشيء الى اخره، وبنته تيكلفوا بها باش هو ما يتسماش، ما يقدرش يجمع ما بين رجل اعمال وبين رجل سلطه. ولكن في المغرب الملك اساسا حنا عندنا هو رجل اعمال وهو رجل سلطه مطلقه، رجل سلطه مطلقه ورجل اعمال مطلقه. لماذا رجل اعمال مطلقه؟ لانه الملك في التجاره ديالو هذه تيجمع ما بين المواد، تيتاجر الهولدينغ الملكي في شخص اومنيوم نورد افريكا اللي كانت ورثها على بواه، تيتاجر من المواد الغذائيه الى مواد الطاقه والسيارة، هذا البياس ديتاشي ديال السيارات، الاجزاء ديال السيارات، الى الصيد البحري، الى المنتوجات الفلاحيه والتكستايل هذا النسيج. يعني الهولدينغ الملكي هذا تيتاجر في كل شيء. يعني فكيفاش هو انه رجل سلطه عنده سلطه مطلقه باسم الدستور، يعني انه عنده الظهير الشريف في يده يستعمله في اي وقت، عنده يرفع حالات الاستثناء في ظروف الحرب الى اخره، يلغي قوانين ويدير قوانين اخرى باسم الطوارئ الى اخره. ولكن هو في نفس الوقت رجل اعمال. يعني انت كنتي رجل اعمال، الهدف ديالك رقم واحد بالمفهوم الرأسمالي، هذا الهدف الكابيتاليزم، الهدف ديالك رقم واحد هو انك اغروندير لو كابيتال، تكبر راس مال ديالك هذا. واذا كانت القوانين اللي كاينه في البلاد تتمشي عكس على انك الراس مال ديالك تيكبر، فتغير القوانين لان في يدك السلطه. وهذا الشيء علاش الناس تيفصلوا ما بين السلطه وما بين التجاره، باش ما يمكنش دير المصالح التجاريه ديالك وتبقى تاثر لك انت في اصدار القوانين. وبالاخص ان الملكيه عندنا هي حكم مطلق، توتاليتير مطلق. يعني انه في اي وقت الملك الا قال شي حاجه يتوقف البرلمان ويتوقفوا يتفسخوا الاحزاب والجيش يخرج للزنقه ويضرب الناس يقتلهم، لان الملك دستوريا عنده الحق في اعلان حالات الاستثناء. هاد حالات الاستثناء ما حددتش في الدستور، يقدر يعلن حاله الاستثناء غير لانه الشركات ديالهم مابقاوش يديروا الفلوس. اذا هاد الناس مثلا نرجع للنقطه ديالنا، تيقول لك راه فلوسه هذيك ورزقه هذاك ماشي رزقه هذاك. عندما يستثمر الملك بيجي عندنا في خطاب واللي ذكرتها من قبل مثلا وتتكلمنا لان الموارد ديال المغرب، والموارد الوحيده اللي عندنا هي الشركه البوينغ ديال المقصوفه، وعندنا البياس ديتاشي ديال داسيا وديال بيجو ديال رونو الى اخره، وهذا شويه ديال الخيوط ديال الضوء هذا. يعني ما ذكرش الفوسفات، يعني الفوسفات والمناجم والمنتوجات الفلاحيه والصيد البحري، هادو ماشي ديال المغرب، هادو ديالو. على ايين الا كنتو تتعتبروا كما قلت سابقا على انها الفيرما ديالو فعندكم الصح، رزقوا هذاك. ولكن نتوما ماشي خصكم بالمقابل تقولوا اننا حنا ماشي مواطنين المغرب، حنا غير ضياف وغير لاجئين وغير عابري السبيل في هذا المغرب هذا، ماشي مواطنين. ما عندكمش الحق في المواطنه، لان الخيريه ديال الوطن تيستثمرها هو وديالو هي، فهمتيني؟ بحال داك الشغل ديال اسكتلندا اللي كانوا في واحد الوقت كانوا دوك لي بارون ديال لي زونغلي في لي تيغ اسكتلنداز في ليكوس، هذه في اسكتلندا، في الاراضي الاسكتلنديه وفي الاراضي الايرلنديه. كان حتى لا بغى الراجل يتزوج تيخص المراه اللي غتزوج به دوز في الاول عند البارون ولا لو دوك اللي هو الملك، تيتسمى لاند لورد، مول الارض. دوز عنده ليله عاد باش يعطيها للاخر، لان باعتبارها على انها جزء من ممتلكاته تتعيش فوق ارضه. يعني حتى نتوما في هذا المفهوم هذا الا سلمتوا وقلتوا بانه عنده الحق يستثمر في الاراضي ويبتز ديك الخيرات لانها ديالو، فبقاو نتوما قبل ما تزوجوا الدريات ديالكم دوزوا ليه الدريه والدري، لان هذا الشيء الجيل الجديد هذا ما فهمتوش انا. بجوجهم يدوزوا عنده ليله تما في القصر لان ممتلكاته غادي يمشيو يتزوجوا. انا ذاك فقط غنعتبر بان كلامكم صحيح. ولكن الا كان غير ناجم على انكم عاجزين على انكم تتصداو ليه وانكم تتكلموا في الحقيقه، هذاك منطق. حنا اللي كان هذا الملك هذا يمتلك هذا الشيء هذا من حلوة جبح كما قلت من السبق الى الطاقه تيستثمر فيها، فاذا ما هياش فلوسه، هو تيستثمر تيشد. مثلا انا نعطيكم غير مثال، مثلا هذه الاستثمارات اللي تدار في المكتب اللا شريف هذا ديال الفوسفات والمكتب اللا شريف ديال البترول، تدار من الميزانيه ديال الدوله. يعني تتخذ من الضرائب وتتخذ من ميزانيه الدوله، من البطون ديال الجياع ومن من اموال الكادحين، وتيتم الاستثمار وطلع الفوسفات ونقيه وداك الشيء وبيعو خام. ولكن ملي تتباع خام الفلوس تتمشي ديريكتومون للجيب ديال الملك،
لان الشركه الشريفه في الفوسفات تابعه للهولدينغز الملكي. اذا هو حتى في الاستثمار مثلا ماشي حتى رجل الاعمال اللي تيجيو تيحطوا واحد راس المال ومن بعد تيبقى له الربح، هو كلشي اللي تيدخل عنده ربح. ولا جات شي خساره فعلى اي راه الاموال ديال الدوله ديال الضرائب وداك الشيء هي اللي استثمرات. اذا كان الفشل ماشي مشكل. فلذلك هو تنشوفوا بانه ثروته هو من 1999 ل 2006 ل 2016 كبرت، ولكن راه نشوفوا بالمقابل المديونيه. المغرب حتى عربيا، رغم على اننا تنعترفوا على المغرب الكبير ماشي المغرب العربي، هذه قصه اخرى. معنا الصراع ليس صراعا عرقيا، الصراع هو صراع طبقي. من اخنوش راه من الامازيغ وتا هو تيبتز ولاد البلاد وتيبتزهم. اذا حنا الصراع هو صراع طبقي. اذا المغرب حتى هو المغرب احتل المركز الاول من ناحيه المديونيه على المستوى العربي. غنشوفوا لماذا شنو هذه المديونيه اللي احتل المغرب. مثلا من في 2014 المغرب بعد تجاوز الديون الخارجيه 35 مليار دولار تجاوزتها. ما عرفتش انا شحال دابا بالضبط، لان هنا تيقولوا لك بارتفاع 5 مليار دولار عن قيمته في اوائل 2013. في 2013 مثلا غير عبر هذه الارقام المعروفه 35 كان في 2013 كان 30 مليار دولار طلع ل 35 ألف مليار دولار. يعني المديونية المغرب ارتفعت. يعني المغرب تفقر ولا تتسال فيه الفلوس أكثر ما كانت تتسال، بينما الثروة ديال الملك تضاعفت وتضاعفت. شنو المقصود من هذا؟ الملك هو الحاكم بالبلاد، ثروته هو تتكبر ومديونية البلاد تتكبر. إذا يعني تياخذ من الفلوس ديال المغرب وتيكبر الثروه ديالو وتيخلي المغرب يغرق، طالما انه هو ضامن الصندوق النقد الدولي ولا البنك العالمي، هذا الفون مونيتير انترناسيونال ولا بنك انترناسيونال ضامن لهم مصالحهم، فما عندهمش مشكل. ها المديونيه نهبوا فيها كي بغيتو. انا اللي اساسي هو ان المغرب اتحكم فيه سياسيا وجغرافيا واستراتيجيا واجتماعيا الى اخره. اذا باش تجي تقول لي انت راه الملك راه تيصرف رزقو هذاك ربي اللي عطاه، راه ماشي ربي اللي عطاه. الفوسفات عطاه الله، عطاه للمغرب ماشي للملك. السمك عطاه الله للمغرب، الخشب عطاه الله للمغرب، المعادن اللي في جراده وفي خنيفره وفي الناظور عطاه الله للمغرب، الذهب اللي في الصحراء والغاز الطبيعي اللي في الصحراء عطاه الله للمغرب ماشي للملك. باش تقول لي هذاك راه عطاه الله وانت تنتطلب الله يعطيك، لا هذا نهب انه سيطر على البلاد وساد عليها ودار الترهيب ديالو عليها واستغلها باش يزيد الثروه ديالو كرجل اعمال، وطلق علينا الكلاب ديالو من كل انواع، البوليسيه والعسكريه والاسلاميه، وهذا باش يجهلونا ويدعيونا حنا للتزهد والزهد. وانتم الفقر راه سنه الحياه والتزهد، انتم زهدوا وحاولوا تخدموا الاخره وهما تيبدلوا البيامات والمرسيدسات والفيلات والقصورات الى اخره. فالى متى غنبقاو حنا اغبياء وضحكه ونكته وكتله اللحم يبيعوا ويشريوا فينا في الدعاره ويبيعوا ويشريوا فينا في التسمصاريت ويبيعوا ويشريوا فينا في الانتخابات، بينما هاد الجيوش العياشه ود العبيد طالقينهم علينا تيحاولوا زعما يقمعونا. الى متى نبقاو نخافوا حنا من البلطجيه ونخافوا من الموت الى اخره، بينما حنا تنموتوا كل نهار عرق بعرق، ما عندناش كرامه. الانسان اللي تيقدر يعيش بلا كرامه والله الله العظيم الى الموت ليه رحمه. باش تقول لي سوريا بزاف عليكم، سوريا راها قدرت توقف على هذيك الرجل ديال اما نزيدوا لقدام ولا بركه. الوغ حنا راضيين نزيدوا لتحت في العمق، عايشين مع المستنقع ومع الجراثيم وتنقولوا لا الامن والاستقرار. اين امن واستقرار؟ ما عمرني شفت الحجم ديال الجريمه اللي ولا دابا. دري تغتصب ويتلاح من الشرجم، بنت تغتصب في الطوبيس، الراجل مابقاش يقدر يخرج مع مرته لانه تيتحرج خصو يتضارب. علاش مجموعه المراهقين هازين السيوفه والقرقوبي الى اخره. كانوا عندنا الشيخات هما اللي تيشطحوا، دابا ولاو الرجال هما اللي تيتحسموا وتيشطحوا. كان عندنا الغناء بالقيمه ديالو، ويجي عبد الهادي بالخياط ويكتب اغنيه زوينه وقطار الحياه. دابا ولات ضرب الشيشه للصباح هيك اش من ثقافه ولات عندنا، اش من وطن ولا عندنا، اش من امن واستقرار تنهضروا عليه.
شكون فينا قادر يخرج للغابه بوسكوره ولا ما فين اين غابه ويجلس في بيكنيكي هو وعائلته في امان الله؟ الوقت اللي كنت انا صغير كنا تنخرجوا عمرنا للغابه، عمرنا شفنا البلطاجيه ولا هز علينا شي واحد الموس. حتى جا الوقت ديال محمد السادس ولاو الناس ما تيقدروش يخرجوا في حومتهم، ما يقدرش يصيفط بنته غير في حومته من الدار للحانوت، لانهم كاينين 4 ولا 5 البلطاجيه تيجيو في ذاك العفو الملكي تيخرجهم للناس يرهبوهم. فرجعوا لعقلكم، رجعوا لعقلكم. راه حنا ولينا شوها، ولينا ما عندناش وطن، ما عندناش قيمه، ما عندناش كرامه، ما عندنا حتى حاجه. شي يدمي ويبكي. والله العظيم الا البنادم يبكي بالشوك ماشي غير بالدموع، ولكن ما عرفتش انا شنو اللي باقي شادكم راضيين على هذه الحياه. على ايه؟ تحيه للابطال ديال الريف في السجن ديال عكاشه، والابطال ديال 20 فبراير، والصحافه الحره، والكل صوت يعارض هاد المستعمرين الجدد اللي سميتهم العلويين هادو ديال القصر المخزاني. والى اللقاء في حلقه قادمه.